Salut, ça va? اليوم باش نعمل لكم recette هايلة ياسر، هيا معايا. كعبة. لا كما نعرفوا كل مواطن كانت عنده لقاء مباشر وطريف مع خبز الطابونة في شوارع تونس، ولذا اخترنا لكم خبير فني في خبز الغناي، le pain chanteur، سي حطاب زعفران، اللي هو il va nous assister اليوم. تفضل. Les ingrédients: طابونة 50 جرام. تحل على جنب. عظمة 40 جرام. تتحط directement في الخبز، تنزل عليها. هريسة 20 جرام. 20. 20 جرام. Pas plus. سي حطاب قال 20، معناها موافق. سي حطاب على 20 جرام. نحطوا الهريسة، ناخذوا بالسكينة ونعمل ضربة هريسة. نص متر زيت. نص متر زيت، هل هذا صحيح؟ صحيح. تفضل. الزيت. ومن بعد ملح وفلفل. فلفل أكحل اللي هو يتحط في الوحدة نتاع الدواء باش ما يوجعش الراس. سي حطاب باش تبدا مفوحة الأمور. كسكروتنا باهي ونافع. مرحبا بكم وديما ربي يخليكم. مالا عليكم بالخبز الطابونه، خبز غناي، le pain chanteur، في متناول الجميع، وحتى ال touristes مرحبا بهم كي يجيو يحبوا يعملوا معنا خبز طابونه في تونس.